السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسيط سوسة العقارات، أكثر الاختيارات لأفضل العقارات. قدم لكم اليوم دار للبيع، حمام سوسة، البلاد العربي، 174 174 متر مربع، 3 بيوت وصالة، شهادة ملكية فردية، قرب مخرزة المهيري، 100 مليون قبل النقاش للجديد. هي style عربي، معناتها السطح تبعها نجم تبني فوقها، اما لازمك تعاود العرس خاطر ماهيش جديدة جديدة، فهمتني. الباهي فيها ان هي واسعة، مساحتها واسعة، 174 باهيين، معناتها تنجم تزيد فيها بيوت اخرين، تنجم تعاود تقسمها، فهمتني. هذا هي الباهي فيها، فهمتني. فصل بلاد، كل شيء بحذاك، المدرسة بحذاك، كل شيء بحذاك، الطريق مش رئيسي، مش بعيد، فهمتني. صحيح شوية لازم شوية دهينة وشوية تركيح، أما معناتها النجم يصرف على شوية، معناتها تولي بكدا، فهمتني. خاصة في الصيف مشرها باهية. والمغروم مثلا بالجردة مثلا ولا حديقة وكذا، نجم يعمل فصلها جردة مزيانة، فهمتني، شجرات مزيانين، معناتها بكدا. نجم مساحة واسعة مثلا 174، نجم تزيد يا تبني فيها جردة باهية، ولا تحب تزيد فيها بيوت تزيد فيها بيوت. الشارع متاعها ماهوش واسع برشا، فهمتني. الشارع اللي قدامها مش واسع برشا، يعدي كرهبة، اما ما تنجمش تحط كرهبتك، معناتها تحطها بعيدة شوية. اما الباهي فيها اللي هي كبيرة، تنجم تزيد فيها بيوت خاطر هي مستقلة، والسطح تبعها معناتها لازم فيها تزيد فيها بيوت، تحب يعني تستسع فيها لأولادك وإلا تكري تستثمرهم في الكراء، فهمتني. هذا الباهي فيها خاطر قليلة تلقى دار مستقلة، فهمتني. هذه هي اليوم دارنا، فهمتني. إن شاء الله اشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد من العقارات، الديار والأراضي، والسلام عليكم. مع وسيط سوسة للعقارات. وسيط سوسة للعقارات، أكثر الاختيارات لأفضل العقارات، وإلى اللقاء في فرص قادمة إن شاء الله.